السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. من زمان ما عملناش فيديوهات مع بعض وظهرنا مع بعض، انتوا عارفين بقى فترة السفر اللي انا كنت فيها. والنهارده بقى قررت ان انا اعمل مسقعة. زي ما انتم شايفين كده انا لسه جاية وبروق بقى مطبخي، فضيت كل التوابل اللي عندي ولسه بروق حاجة حاجة كده وماشيين مع بعض بقى خطوة خطوة كده لما ننضف المطبخ ونرجع لفيديوهاتنا بقى اللي احنا كنا بنعملها مع بعض. النهارده بقى انا قررت اعمل طبق مسقعه، بس المسقعه بتاعت النهارده مش باللحمه، مسقعه عاديه. جبت البتنجان الرومي بتاعنا وقطعته بالشكل ده كده والسمك ده كده، وحطيته في ميه بملح وبعدين صفيته. وعندي كمان الفلفل الشطه الطويل ده، رحت جايباه كده القرن الطويل ده ورحت قسماه لنصين وكده بقى معايا فلفل ومعايا بتنجان. في نفس الوقت برضو احنا بنحب نعمل المسقعه بتاعتنا بالبطاطس. عملت جبت كام بطاطسايه كده وقشرتهم وعملتهم صوابع. انا حاطه الزيت على النار، وهنا عصره حوالي عن كيلو من الطماطم. زي ما انتم شايفين كده الطماطم بتاعتي مش حمراء قوي، رحت جايبه علبه صلصه هحطها كمان معايا، ومعايا توم ومعايا ملح ومعايا شويه كمون. وكده بقى طلبات المسقعه بتاعتي او حاجات المسقعه بتاعتي كلها جاهزه قدامي. انا هنبدا الاول زي ما انتم شايفين كده. ولعت على الطاسه عشان تسخن واحمر اول حاجه البطاطس. كده بقى ماشيين مع بعض اهو زي ما انتم شايفين. وهولع برضو على الحله دي عشان نعمل الصلصه بتاعتنا. نحط عليها في الحله دي شويه زيت صغير، علشان البتنجان بقى والبطاطس كله زيت، ما نزودش بقى الماده الدهنيه تبقى كتيره في الصينيه بتاعتنا كده. انت لو حابه تعمليها باللحمه المفرومه هتجيبي اللحمه المفرومه وتعصجيها وهتحطيها زي ما احنا هنحط الحاجات، هتحطي معاها اللحمه المفرومه وهتبقى مسقعه باللحمه المفرومه. لا احنا هنعملها مسقعه عاديه على قدنا كده، الحمد لله على قد الناس كلها. زي ما انتم شايفين كده هصفي بس البطاطس. هبدا كده اسرع، ما ولعتش اصلا البوتاجاز. هنولع مع بعض البوتاجاز، هنحطها بقى امرنا لله. انا فاكره ان انا ولعت، بس يلا. عندنا توم مفروم كده، هاخد معلقه حلوه كده تتشوح في الثوم. هحط الصلصه، هحط معلقه الصلصه، هشطف دي كمان وهحطها. لما بتحط الصلصه على الزيت وهو سخن كده، اي ماده حافظه في الصلصه تطلع ريحه الماده الحافظه بالطريقه دي كده، ما تبقاش موجوده. وهنزل بقى بعصير الطماطم، هنشطف دي كمان وهنحطها. كده بقى انا شطفتهم الصلصه والعلبه بتاعت الطماطم. هحط معلقه ملح، معلقه كمون، وهحط كمان شويه سكر صغيره عشان الحموضه بتاعت الطماطم كده. وكده يبقى صلصه المسقعه خلصت معايا بالشكل ده كده. خلاص هنغطيها، والبطاطس بتاعتي على النار، وهحمر بعديها البتنجان، وهنمشي مع بعض خطوه خطوه وهنشوف هنعمل ازاي المسقعه مع بعض. بصوا بقى الصلصه كده تاخد كمان غلوه جوه الملح بتاعها، نشوف هتعوز ملح ولا لا. لا حلوه قوي كده بالشكل ده كده. هنشوف بقى بعد الحاجات لما تتحمر معانا هنشوف هنعمل ايه.
وكده بس تاخد غلوه بس تسبيكه شويه، لان احنا مش عايزين ايه المسقعه بتاعتنا تبقى فيها دمعه. احنا بنعمل المسقعه دي وبحطها في التلاجة، ناكل منها ساعة الفطار، بنسحب منها ساعة الفطار، هي اسمها مسقعة. يعني احنا بنسقعها، احنا بناخد منها معلقتين ساعة الفطار، بنعملها كده. او في الغدا بناكلها سخنة بقى، نعملها على طول ناكلها سخنة، واللي يتبقى معانا نحطه في التلاجة، بنستعمله ونسحبه ساعة الفطار ساعة عشاء، نغرف طبق كده جنب الحاجات بتاعة الفطار وبتاعة العشاء. كده بصوا الصلصة بتاعتنا خلاص كده، تاخد بس قلبة واحدة وهطفي عليها كده باللون ده كده. صينية المسقعة ما خدتش حلوة خالص زي ما انتم شايفين. شايفين كده؟ كده بقى انا خلصت البتنجان كله بالشكل ده كده. هطفي البوتاجاز كده، شايفين البتنجان كده. مسقعه طبعا كل حاجه فيها مستويه، انا مش هولع الفرن، والطماطم بتاعتها متسبكه كويس، انا هولع الشوايه بس كده. طبق بتنجان اهو، الفلفل، وهنشوف هنعمل ايه مع بعض. بصوا بقى كده، دي الصلصه بتاعت المسقعه. جبت الصينيه كده، حط بقى شويه كده زي ما انتم شايفين كده. حاول بقى ارصه كده في الصينيه، هي عباره عن صينيه رقيقه يعني مش مكتره في البتنجان. لو صغرت الصينيه هتدينا ارتفاع، بس احنا مش عايزين، احنا بنغرفها كده بالمعلقه، ما بنبينهاش يعني تبقى ايه شكل خرطه ولا حاجه، احنا بنغرفها كده. بصوا انا خدت بقى كميه كده حلوه زي ما انتم شايفين. هنزل بالبطاطس كلها كده اوزعها كأن البطاطس دي بقى هي اللحمه المفرومه. هحطها في النص. لو عندك اللحمه المفرومه هتحطي طبقه من البتنجان، واللحمه المفرومه وترجعي تحطي طبقه من البتنجان، بس انا عملتها بقى كأنها اللحمه المفرومه كده. بقى هوزع البتنجان اللي باقي ده كده وكده زي ما انتم شايفين. انا حطيت بقى الطبقه الثانيه فوق البطاطس، عملت اللحمه، عملت البطاطس كأنها اللحمه المفرومه، نزلت بالبتنجان وعليه البطاطس وكمان البتنجان التاني. بقى هنحط الصلصه. الصلصه هنحطها برده نفس النظام كده كده. انا بقى لو عايزاها تبقى طريه شويه هزود الصلصه. انا عايزاها صينيه بالشكل ده كده، صينيه المسقعه. هدخلها ايه الفرن تحت الشوايه، وهنشوفها مع بعض لما تطلع من تحت الشوايه. لسه هحط هنا كمان شويه صلصه، هنا ما جاش عليهم صلصه كده زي ما انتم شايفين. صينيه المسقعه بتاعتنا هتاخد وش، بس هي مستويه معانا بالشكل ده كده، هتاخد وش وهنشوفها مع بعض كده. بقى المسقعه بتاعتنا طلعت بالشكل ده، شايفينها بالشكل ده كده سخنه. وكده بقى المسقعه بتاعتنا طلعت زي ما انتم شايفين كده. بصوا هنغرف بقى كده ايه طبق مسقعه، شايفين مسقعه. شايفين كده. وكده بقى طبق المسقعه بتاعنا زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده. لو عجبكم الفيديو يا ريت تعملوا لي لايك وتعملوا له متابعه عشان ينزل لكم كل جديد، ونقول لكم ايه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.